نعنوع وياي مسافر. بعد زمن اخذتها آخر غصبا عليها. اخر سفرة انا هناك هم عمان، من اسطنبول لعمان. قولي والله؟ إيه، قعدنا وحدنا بالطيارة. ها صح، خل اصور هذا اكل فلوق. طاحت الجنطة. مساء الخير يا جماعة، بدلنا وطلعنا، هسه رايحين إلى 18. أول مكان راح نروح 18، ناكل مضبي. جاهزة؟ اريد بس اكل. ميتين من الجوع، جاهز؟ موت. هسه نصور لكم المضبي. شوفوا الشعر والكفشة، it's okay من المطر والرطوبة. احلى كفشه بالعالم انجيجي. جينا على مضبي two، اتطشرنا، مستحيل، مو ما نقدر نقوم. اكلنا ماكو هيك اكل، يعني اكرمكم الله الاكل مو طبيعي ايش قد طيب، الكباب، اللحم، الدجاج، التمن، عاشت ايديكم. هسه راح انزل لكم صورة المضبي. باعوا الكفشه، باعوا الشكل، باعوا الكفشات. قلت لي. ها كيف؟ ها باعوا القعدة، ها نعم. باولا اليوم اكلت بيدها وزينة اكلت بيدها، شوفيني ايدك، الدليل القاطع. قلت لهم ما يصير هنا بالمطعم ما يوزعون خواشيق، قفاشي، قفشات، معالق، يعني راح تاكلون بيدكم. Guys، please اعذروني، excuse my hair. حبايبي، بس لتصحيح المعلومة، احنا اكلنا مضبي بمضبي 3 مو two. بصراحة رهيبين، الاكل رائع. Thank you، شكرا شكرا.